نحتاج تمر، دبس، حبة حلوة، حبة سوداء، هيل. هسه ابقوا وياي، وهاي ايدي وهاي المعدلة اللي هي اني، ماكو غيري بالدنيا كلها كلها. نضيف اني اللي هو عسل الدبس بعد ما ضفتوني قلبوني، طفوا النار. تضيفون غمدة من حبة الحلوة وغمدة من حبة السودة، يا سودة يا سودة، هي المعلوس. ملاحظة، إذا ناويين توزعوه للجيران لا تحطون هي المعلوس، دقوه بالهاون لأن يصير بيه سلاج من عندكم. كمية من اللوز، لا العفو الجوز، هو ابن عمه. هسه تجيبون التمر تهبدوه وتقلبوه كل زين. التمر تقدرون بنواته وتقدرون بدون نواه تفلسوه اذا عندكم مجال وخلق. هذا يفيد المن فقر الدم، طيب اذا تحبون التمر، هسه انا احبه. okay، يفيد هواي، يعطي فيتامينات للجسم. خوش اذا اكو وحده صفراء بحياتكم تعلموها على الطريقه، تسوي لها تاك، يقولوا لها اكلي منه بلكت الصفار منك يروح. okay، يلا كل من عنده صفراء يسوي لها توك. يلا حبايبي لا تنسونا بالتاك. وهاي ايدي، هو من شدة البياض اللي فيها كانت عروق يداها تبان. يلا okay، وحابة اسألكم سؤال. سمكة وخذت عصفور، سمكة وخذت عصفور، وتحكم بهاي على الشجرة تبني بيت لو تبني بالماي؟ شجرة، لا شجرة شنو؟ سمكة وخذت عصفور، الخلفة شو تصير؟ طير ويحط بالماي لو سمكة وتطير؟ يلا جاوبوني على السؤال، اللي يجاوب إلى بثيث. هسه تجينا وحدة من هندوم تقول لي شنو بثيث؟ لكم هاي ايدي، bye.